يا سلام على صحن هالسلطة، هذا لحاله تحفة. هذا اللي بيجي بالفحص مثل ما بيقولوا. نجربها، بسم الله الرحمن الرحيم. المطبخ عم يطبخ بايده ويقدم لكم الوصفات اللي هو بيعملها، بس هالمرة انا بدي اجرب اكل المطاعم اللي هو مطعم مشاوي ابو عبد السوري، ويدوق اكلاته ومشاوي، طبعا متخصص بجميع انواع المشويات. خلونا مباشرة نجرب الوجبات. انا اللي طلبته عرايس بلحمه، تفاجات انه العرايس عند ابو عبده حجم سوبر، اكبر قياس. بالعادة نحن متعودين العرايس اللحمة يكون حجمها صغير. اللي انا طلبته اخواتي 3 حبات دبس رمان وطحيني و3 حبات خضار. يا سلام على صحن هالسلطه. طبعا وهي العرايس ما شاء الله. طبعا بيجي معاها كمان كيسين شطه، واحد شطه حدي، واحد شطه بالطحينيه، وكيسين دبس الرمان. باقي الطلب اللي هو النص الثاني من ال order كمان بيجي معاه صحن سلطة. وهاي اللي بيجي.